أنا بؤمن إنه الحق ما بيضيع، اللي وراه مطالب، وهالناس جايين يطالبوا بحقوقهم، وأنا كل شيء عملت اشتغلت شغلي، ما عملت شيء غلط. okay، يعني هيدي ملاحقات أكيد أكيد كيدية، وبقولها على راس السطح، ملاحقات كيدية. أنا ما عملت شيء غلط. أنا بطلبات الرد كنت عم بقول لهم بلغوا المدعين، هن فريق بالدعوة، وهيدا مشيت فيه محكمة التمييز. أنا اللي من بيجي قاضي بيتهمني بأشياء بأقاويل، هيدي أقاويل. كل يوم قضاة بيحكوا مع بعضهم بالقانون. أنا حكيت مع قاضي زميلي بالقانون، اتهموني إنه عم بأثر عليه. هيدي ملاحقات كيدية. يا عيب الشوم، هيدا البلد مقهور، الناس عم بتموت من الجوع، ما عاد تتحكم. نحن من وين القضاء؟ وين القضاء؟ بيلاحقوا القاضي الوحيد اللي عم بيسترجي يفتح ملفات. أنا ملفاتي تثبتت بالقضاء الدولي. أنا صار لي 40 سنة أشتغل بالقضاء، خلي يلاقوا علي شغلة مخالفة. يا عيب الشوم، أنا صار لي 40 سنة أشتغل من كل قلبي، ولا مرة عملت عكس ضميري. أنا مؤمنة، أنا مؤمنة، بخاف ربي، ما بخاف من الناس، مش خايفة من حدا، حتى لو بدهم يقتلوني مش خايفة، مش خايفة، لأني مؤمنة وبعرف عم بعمل الصواب. ما بهم، بس أنا مع العالم، مع الناس الموجوعة. بكفي خلص.